شوفوا لي هالمنظر ما احلاه، يا عيني يا عيني علي ابرق. بس شو بده هاد؟ بده شوي لحتى يبرد مشان الواحد ياكل ويتهنى. شايفين كيف؟ هاي عندكم هون المرأة، شوفوا الدسم، شوفوا الدسم، شوفوا الدسم يا عيني. بدك كولاجين قلت لي انت، ها؟ يلا ابطال كانوا عم يلعبوا هلا بروقوا، جوعانين. اجى من ال play area قال لي ماما انا جوعان، كنت هذاك الوقت شغلت الطنجره نص ساعة، والله قلت له نص ساعة وبيجهز الاكل. جوعان؟ ايه لبس new بيجاما. إيه، يلا انا حط لك بيجاما الحلوة. ايه والله بيجاما خرافية، هي تبع اليكس، عامل شوار خرافي. يلا مراميرو تعالي. انت هي عملتيها مشان اليكس؟ ايه عود ماما. بس لا ياكل يبرق، ياكل لحم بس مو ما بياكل كثير يبرق. عملت له هي هي تبع الحشوه. إيه، كفو عليكي مرة، كفو. نادي لمريتا وهي هي قولي هي بدها وقت، هي لتبرد هي يعني. عم يستنوا ادم اليوم. هي الملقط. او تعي انا بربط لك اياهم، تعالي في سكب لك. تعالي تعالي. يلا ها قرب لي صحنك. تعالي انزلي. ايوه خلينا نحط لهم القدومه وليومه مشان يبردوا هون. بدك لحم؟ ايه. هاي لحم. شوي. يلا اعطيني لقلك تبع كمان ليام، خلص بكفي هاي. هلا بدي مي. عم تسعل انت ها؟ والله ما شاء الله اليبرق بشهي. خلينا نحط له لحم. ايوه اليكس، اليكس اسكب لك يبرق. بدك بس من هاي؟ سكبنا للابطال، مش عم قلها لنور. بكون ماما شو بكون؟ خلينا نقربه لجنبي وجنبه. عم سنوية يبرد شوي. هلا بيبرد. اعطينا اليبرق. يا سلام على اليبرق. لانه سخن كثير والله. يا سلام على اليبرق اللي يبرق. اليكس قرب لي صحن الفليفله عمي. هاي المرأة. يا عيني يا عيني. برد حبي جرب، اعمل test. جرب جرب برد. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني على اليبرق. لازم ايد. إيه عادي بايدك فيك تاكل. فيك تاكل بالشوكة. في ما شاء الله عم يلمع لمع نور، عم يلمع لمع والله. شيء خرافي والله. يا سلام عليك، يا سلام عليك. فرجيكم الاستواء تبع اليبرق. نجيب لكم هي اليبرقاية. شوف. عليك احط لك شوية لحم من هون. يا سلام. شايفين؟ نحطها بالكولاجين. اوه بدك كولاجين؟ والله ما بدي شايفين؟ كولاجين. عملت لها طبقة حماية، طبقة حماية بالكولاجين. مو كولاجين. جرجير. شو بده كولاجين؟ عم لي بدي جرجير، فكذا عم لي بدي كولاجين. والله والله طيب يا نور، الله يسلم دياتك. الله يسلمك. بده ملح حمض شيء؟ مية مية. بده شيء؟ والله مية مية.